متتبعي قناة خراز عبد القادر، مرحبا بكم. حلقة جديده، نتمنوا من الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا هانين هذه الساعة هذه اللي حنا غادي نجلسوا فيها معكم ونعاودوا لكم هذه الحلقة ديال اليوم اللي هي حلقة مثيره. الحلقة ديالنا اليوم، هذه الحلقة ديالنا اليوم باش لكم مثيرة وخاصه. هذه الحلقة ديال واحد المجرم هضروا عليه بزاف القنوات، هضر عليه حتى واحد، سمعت شي واحد في الخليج تا ولا دار شي قناة ديال تيعاود على الجريمه، وربما ولا تياخذ من الجرائم ديالي انايا وتيديرهم براسو، الله يعاونو وياخذ. ما بقات شي غير في حكي ديال الجريمه، تعاودين على جريمة وصافي bla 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 تعاود لينا. راه كل محتوى الا وعنده واحد الفن ديالو، واحد الطريقة الفن ديالو، واحد الطريقة ديال الحكي ديالو. اما غير تعاود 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 واحد الجريمه، راه حتى المواطنين هذوك تيتصنتوا، كل واحد عنده 70 جريمة يعاودها لك. معليش، هاد السيد هذا هضروا عليه بزاف ديال الناس، هاد المجرم اللي سميتو ابراهيم اونزا. انا لما درت واحد الحلقة هضرت فيها على الواسمين ديال الرباط، ماشي الياسمين، الواسمين ديال الرباط، هضرت عليه في حلقة فاتت، ربما يمكن لكم تراجعوها وتشوفوها. هضرت عليه وقلت بانه هذاك السيد خانته صحته، وقلت وهذا هو الشعار ديالي في هذه الحلقة هذه، خانته صحته. كيفاش خانته صحته؟ كان صحيح وديك الصحة بقى تيستعملها في العنف وفي كذا وفي كذا، تقتلوا بوليسي تيرا فيه قرطاسه جابوا ميت. وبزاف الناس اللي خانتهم صحتهم، راه ماشي الخيانة ديال الصحة هي الواحد تيمرض وتيطيح وتيكون صحيح وتيمرض، اي خيانة صحة خانته صحته. وحتى اللي تيكون صحيح وعاجبو راسو تتخونوا ديك الصحة ديالو وتخيل بعض الافعال اللي تيموت هو بديك الصحه، الصحة اللي دفعته. هاد ابراهيم اونزا حتى هو كان واحد الشخص صحيح، انا شفتو وقعوا لي معاه جوج الاحداث، جوج الحوادث معاه، انا غنشرحهم لكم. هاد السيد كان صحيح وكان forme وكان فيه تقريبا 2 المتر، تقريبا 2 مترو. تخيل راجل فيه 2 مترو، واحد العظمة و sportif، ولكن كان مجرم، كان مجرم وكان سفاح ودار كان قاتل بالتسلسل كما تنقولوا دوك القتلة بالتسلسل، قتل عاود قتل عاود قتل. لما الواحد يقتل واحد جوج ثلاثة اربعة ولا كذا تنسميو قاتل بالتسلسل، le tueur en série كما تقول الفرنسي. هذا كان عندنا قاتل بالتسلسل، ولكن هذا ما كانش قاتل بالتسلسل بحال الاخرين، تيقتلوا باش يسرقوا، يقتلوا باش يغتصبوا، يقتلوا باش هذا تيطلع عليه الدم، تيطب في شي واحد تيقتلو، وكان بغى يهرب من الحبس باي وجه كان، وكان تيقتل باش يهرب من الحبس. شكون هو هذا ابراهيم اونزا؟ ولا سميتو ابراهيم اونزا؟ Bon، هاد السيد هذا، هاد ابراهيم اونزا هو الاسم ديالو الحقيقي. انا عندي هنايا واحد المجموعة ديال المعطيات حطيتهم قدامي، لانه هاد الحلقة شوية طويلة وتتطلب شوية ديال رد بالي. انا خصني نرد بالي. هو سميتو ابراهيم الحسني وملقب اونزا. اونزا علاش؟ انا نقول لكم علاش. هذا الولد هذا امو طلقت من باه وهو عنده 5 سنين، وكان عايش في خريبكا وتزاد في خريبكا. انا هنا تهضرت ناكد هذا الشيء على بعض الناس اللي بقاو تيهضروا يهضروا يهضروا يهضروا، وانا ماشي غير جيت، انا مشيت جمعت، puisque الناس لما هضرت على الواسمين قال لك اودي هضر لنا على ابراهيم اونزا واش وقع لك معاه، حيت انا كان وقع لي فيه واحد الحدث وكنا ذكرناه، ذكرته في ميدي ان تي في وذكروا بعض الحلقات، كانوا شي ناس داروا معايا استجواب عليه وذكرت اش وقع لي معاه، والبوليس ديالنا د la PJ خويا تعرفوا اش وقع لي معاه، والناس سيق الهباط يقول عاودينا عليه باش نذكر ماشي غير المجرم، نذكر اش وقع لي من انا وياه. هاد السيد هذا حبس سنطرال في قنيطره. هاد الشاب نسميوه لحد الساعة الشاب، باه طلق مو هو عنده 5 سنين في عمره في خريبكا، هو خريبكا، باه طلق مو في خريبكا، الدري بقى مع مو. واحد السيدة من عائلته، من عائلة مو، عايشه في اكادير، قالت لمو انت مطلقه اش بقيت ديري في خريبكا، اجي عندنا الاكادير، اجي تخدمي في الحوت. هي خدامه في الحوت، قالت لها اجي تخدمي انا ندبر لك. المراة هزت رحيلها ومشات لاكادير ودات معاها ولدها اللي هو ابراهيم. ابراهيم من داتو المراة مسكينه تلاهيت مع ثمن المعيشة ديالها ومع سكتت مع ديك المراة واحد الوقت وعاوتاني كرات، ما عطاش الدري اهميه. الدري ما قرا شي ولا غاتي غا تما في الزنقه، ما تمشي ولا الخدمه، تيبقى يتلوى. دار في عمره 13 عام، من وصل 13 عام عرف المخزن. وعرف السجن وعرف الجريمه، ولا شبه متشرد. في 13 عام دخل الحبس وخرج ودخل الحبس وخرج، لانه عنيف، لان القوة ديالو جسمانيه هو و 13 عام ولا تيبان واقف، وديك القوة ديالو ولا دفعو باش يهاجم صحابو وهاجم الدراري الحومه وهاجم هذا هاجم هذا. ولكن وفي كان عايش تما، كاين عايش في واحد الحي سميتو اونزا اكادير. تعرفوا الناس ديال اكادير، وهاد اونزا ما كاينش في اكادير. قال لي واحد السيد راه كاين حتى في شي تارودانت كاين هاد الحي اونزا. وهاد الاحياء تيكون عندهم واحد الاسماء، بحال مثلا في قنيطره كاينه السويقه، السويقه كاينه حتى في الرباط، السويقه غنلقاوها حتى في الدار البيضاء. وهذا كاين بعض الاحياء اللي في هذا الاسم، بحال حي المسيرة مثلا في قنيطره، في كازا، في الرباط، كذا كذا كذا. هذا حي اونزا معروف في النواحي ديال اكادير، في اكادير النواحي ديال اكادير اونزا. انا ما عرفتش تبغي يقول بالبربريه، ولكن اونزا. هو ابراهيم ولد حي اونزا. الدراري تما دوك تيتشمكروا معاه وتيضربوا في اكادير، تيمشي معاهم وهذا، تيعرفوه ابراهيم اونزا، زعما ولد حي اونزا. هو يتلقب عليه ولات عنده alias اونزا، ولات مسمي باونزا، ابراهيم اونزا. دخل كما قلنا الحبس وخرج، هو عنده 13 عام، ولا دري تعرف الجريمة وتعرف المدابزه وتعرف ديك السرقات بالخطف وداك التخربيق. امو مسكينه من هي في شغلاتها، وصلت 19 عام. ولكن كاين واحد القضية كانت تعصبو، تيجعلو يولي عنيف ويضرب. كانوا تيسولوا على باه وتيتهموا بانه لاقيط، ولا دات مع شي واحد تيقول سير انت راك غا لاقيط، انت ما عندك لا باك لا والو. هذيك كلمة لاقيط دخلته هو وعصبته، ولات رجعت منه واحد السيد عنده واحد الافكار متصلبه، واحد السيد عنيف. ديك الكلمة هذه حسب ما تيقول هو اونزا في حبس سنترا، في واحد المحضر كنا تنصنتوا ليه حول حياتي الاجتماعيه، الله يرحمه. تيقول انا شي وحدين انا با ما تيقول لي ما عندكش باك انت غا لاقيط، وانا اللي تنسمعو تيوشوش هاد الهضرة تمشي نخلي دار مو في ديك الحومه. تيقول هو الله يرحمه هاد الكلمة هذه اثرت فيه. وواحد النهار شي واحد هضر مع هاد الهضرة هذه وسبوا بهاد المعيوره، وهاد الدري كان غير دري ولد دارهم، طالب ولد دارهم، مشى جاب واحد الموس وضربو وقتلو. الجريمة القتل الاولى عنده كانت في اكادير، قتل واحد الشاب وهو عنده 19 عام وعلق. مشى فين مشى؟ مشى تطوان. في تطوان مشى لتطوان وبقى مخبي تما في تطوان، وتيدور ما بين تطوان طنجة القصر الصغير. دوز واحد المدة تما وهو تيقلب على اللي حرقوا للخارج، وعرف بعض الناس يحرقوا وشاف شي ناس يحرقوا، وعرف بانه ما يمكنش يحرق الا ما عندوش فلوس. هنا بقى تيدير اتصال مع مو خفيه، تيجي الاكادير مخبي، تيتصل مخبي، تيمشي عند ديك المراة اللي جابتهم الاكادير، تتصل ليه مع مو، عنده اتصال مع مو. هنا فضة هو مو، قال لها انا شوفي كي ديري لي، بغيت 5 المليون، 5 المليون غادي يمشي بها لبرا، 5 المليون دبري عليها. قالت ليه انا ما عنديش 5 المليون، انا غندبرك ولكن 5 المليون منين غنجيبها لك؟ قال لها غير شوفي ليا ومشي في حالتي لبرا، كلشي غنخلفو لك. مو قلبات وشافت ودارت ودارت واحد المدة مسكينه وهي تتقلب، ولقات 3 المليون. كسبات 3 المليون، حصلت على 3 المليون اللي بغينا نقولوا. لما شافت الفلوس المهم عطاتها ليه ورجع لتطوان تيقلب على الحراقه، هو يلقى واحد جوج حراقه تيحرقوا الناس لاوروبا، وجلس معاهم واتفق معاهم وقالوا لي 5 المليون، قال لهم عندي غير 3. قال لي واخا دابا حنا غندي واحد المجموعة الناس ب5، انت غنديوك معاهم وكذا، واخا عطيتي غير 3 وكذا وكذا وكذا. وهو ديك الساعة كما قلت لكم راه هو 19 او ولد 20، ولكن راه fort، دري fort fort. وداك الشيء اللي عاش في اكادير مع دوك الشمكاره مع داك الشيء زاد تقوى وزاد ولا عنيف. هادو خياتنا خداو من عنده فلوس وما يمشيو، مشاو وما بانوش ليه وهربوا ليه بالفلوس. بقى هو عايش مزروق، مرة يخدم مع هذا مرة يخدم مع هذا، تيتجنب لقاء البوليس، تيتجنب اي حاجة عنده يتلاقى مع البوليس، ما تيقربش لهم. وداز تقريبا واحد العام ونص هو تما عايش. وكان en même temps تيقلب على هادوك. واحد الوقت ولا هز جنويه تيقلب عليهم، تيقلب من هنا لهنا، تياخذ معلومات، تيقلب. كلا في واحد البلاصة تما مع واحد خينا، تينعس معاه ولكن مخبي، تيضرب شي ضريبات كما تيقولوا، بانت لي شي حاجة يطيرها من هنا لهنا. هو يتلقى بهم واحد النهار، تلقى بهم في واحد القهوه، تلقى بهم بجوج، قال لهم فلوسي، بغيت فلوسي، ما بقيت لا غنحرق لا والو. بدا دخلوا معاه في الشد والرد، عرف بانهم ضحكوا عليه وبانهم غيعطيوه حتى فلوس. هنا هو يهاجمهم، هاجمهم، ذاك الموس اللي عنده ضربهم بجوج، واحد ضرب واحد الجروح بالغة وواحد ضرب واحد الجروح معها مستديمه. اي واحد ضربه جروح تنقولوا بالغة اللي يمكن تخيط واخا كبيره، ولكن الاخر ضرب الاخر واحد العاهة مستديمه وطاح كوما، ضربوا راسو، ضربوا كتافو، ضربوا هذا وطيحوا كوما. هاد المعركة اللي ناضت بينه وبينهم جمعت الناس، لان كانت في وسط قهوه، جمعت الناس، حضروا البوليس وشدوه، لقاو عليه القبض. ما لقى ما يدير، لقاو عليه القبض، لقاو عليه القبض. لما داوه لقاوه كما تنقولوا حنا في تابوليسيت مرشرش، recherché، لقاوه تيقلبوا عليه، recherché، recherché على القتل اللي قتل في مدينة اكادير. اذا هنايا جمعوا ليه، دمجوا ليه القتل ديال اكادير ودمجوا ليه ذاك الضرب والجرح المفدي الى عاهة مستديمه، والضرب والجرح ديال الطرف الاخر اللي هو جروح بالغه، وقدموه لمحكمة الاستئناف ديال تطوان. محكمة الاستئناف ديال تطوان تقدم النيابة العامه، كما هو معروف انهم تيمشي المسجون تيمشي اولا عند السيد الوكيل العام او نواب وكيل العام. بقاو تيقدموه ليه، قدموه ليه، حالو على قضية التحقيق. بقى تيمشي ما بين المحكمة وقضية التحقيق، محكمة وقضية التحقيق، لانه كما تعرفوا قضية التحقيق تيبقى عندك عام ونهار، عام ونهار ديال التحقيق، عام ونهار ديال التحقيق، ومن بعد التحقيق تيدوزو directement تيديه تيعطيه المحكمه، لانه بعض الناس ما تعرفوا شيء. وهنايا تنعتذر الناس اللي تيعرفوا، ماشي يقول لك خرج قرينا هذا الشيء هذا، الناس راه ما تعرفوا شيء. غنقولها اليوم، المحكمة راه مفروقه على جوج. كاين ما يسمى بالمحكمه او الرئاسة او اللي فيها القضاة، اللي فيها القضاة هما اللي تينطقوا بالحكم، تيقولوا غير الحكم. وكاين النيابة العامة اللي فيها وكيل الملك اللي تينوب على الشعب، وكيل الملك بوحدها. تنقدموا حنايا حنا البوليس ما تنخدموش مع المحكمه، حنا تنشدوا شي واحد تنقدموه لوكيل الملك، وكيل الملك تنعطيوه ليه، وكيل الملك تعطيه القاضي التحقيق، قاضي التحقيق تعطيه للمحكمه، القضاة اللي غيحكموا عليه. هو من عطاه وكيل الملك عطاه القاضي التحقيق، قاضي التحقيق بقى عنده عام. في خلال ذاك العام كان تيجي تيبحث معاه، يعاود يبحث معاه، يعاود يبحث معاه ويصيفطوا للحبس، يبحث معاه، يبحث معاه، يصيفطوا للحبس. كما جميع الناس، جميع الناس يتقدموا على جناية في المحكمة الاستئناف او حتى في الابتدائية الا كان فيها تطلب امر قضية التحقيق، ما تمشي عند قاضي التحقيق. التحقيق ماشي في النهار الاول تيجيبوا من الحبس يفضي معاه. كاين اللي تيدوز معاه جلسه، كاين اللي جوج، كاين تيدوز معاه ثمانيه، كاين يدوز مع 10 ديال الجلسات، فيها شهود، فيها كذا، فيها كذا. هذاك قاضي التحقيق خلاه واحد المدة كبيره، ديك المدة كان تيمشي فيها السجن وتيجيبوه، تيمشي السجن وتيجيبوه، تيمشي السجن وتيجيبوه. ولكن يلا عارفين عليه بانه قتل اكادير وبانه ضرب هذوك، ولكن ما عرفوش بانه راه خطير، وما عرفوش بانه في نيته باش يهرب. وهو لما كان تيجي المحكمة كان تيشوف، تيجي المحكمة تيجلس تيشوف، تيقول هنا قاضي، هذا الباب تيخرج لبرا، هذه تيخرج، تيبلاني، دار واحد plan في راسو باش يخرج من المحكمه. استطاع واحد النهار غادي بين المحكمة وهضر مع واحد مسجون من دوك المساجن اللي تيخدموا في الكوزينه، وقال لي جيب لي موس، جيب لي موس. وما نساوش واحد الكلمة نقولوها، بانه ديك القوة ديالو كانت عنده واحد السلطة في الحبس، واحد السلطه، ما انه هو ما كانش تيكمي المخدرات، ولكن كان تيدوز داكشي من تحتها، دوك تيبيعوا تيدوروا معاه، عطاوه شي حاجة تيبيعها، كان تيخربق شوية باش يجمع الفلوس، كان تيجمع الفلوس بداك التبزنيس اللي كاين وسط الحبس. دابا ما بقاش هذا الشيء هذا، لان الحبس راه كان فيه السوق، تيسميو المساجن تيسميو السوق، واحد البلاصة تما شي واحد بغى يبيع شي حاجه، شي واحد بغى يبيع شي واحد الفاخر، شي واحد بغى يبيع شي واحد شي خضره، شي هذا. وكان تيدوزو les cartes ديال التليفون بعضياتهم، واخا التليفون ممنوع كان تيدوز شي portable واحد يبيعوا لواحد. وكان تيدوز، كان شي بزناسات تيخرقوا تما لداخل بالحشيش، تيدخلهم من برا بوسائل بزاف ديال الطرق، عائلتهم ولا صحابهم ولا كذا، وكان تيدوز تا هو كان عارف دوك البزناسات ديال تما اللي تيخرقوا، وكان تيهرف عليهم كما تيقولوا وتيدي من عندهم. وتلاقى هنايا واحد السجين، السجين تلاقاه تما خدام في الكوزينه، قال لي جيب لي جنويه. واحد النهار غاديين بيهم الحبس، غاديين بيهم المحكمه. واحد النهار غيديو المحكمه، غيديو الجلسه، غيديو الجلسه، مابقاش نقيد التحقيق، غيديو الجلسه. تيخرجوهم من الكروه، تيخرجوهم من الزنزانه، تيخرجوهم، تيقلبوهم. اللي قلبوه تيدير les menottes تيطلعوه. اللي قلبوه، حيت المحكمات يمشوا لها بزاف ديال المساجين من السجن، تيمشيو 20، 30، 10، حسب القضايا تيديهم. هو كان قلبوه، حطوه في واحد القنت، وقف مع واحد المجموعة تيستناو باش يطلعوهم. الاخر داير مع الوقت، هذوك صحاب الكوزينة دايزين بحداه، هو يمد جنويه. هذا الشيء ما تقالش، جنويه كيفاش دازتو ما تقالش، ولكن في البحث اللي دا هذيك الجنويه تبين بان سجين هو اللي عطاه، ماشي شي gardien، ماشي جاتو برا، ولكن سجين خدام في كوزينه هو اللي دوز ليه داك هذا. ومشاو فيها شي جوج تحاكموا فيها تا هما اللي دوزوا ليه ديك الجنويه هذيك في تطوان. وهذه القضية بقات منفصلة على القضية ديالو، الفعلة اللي دار في المحكمة اللي غنقول لكم دابا. لما مشى هو المحكمه، دخل المحكمه، وقف، الجنويه تحتو هنايا، لانه قلبوه في الحبس، جايبين هو صافي السجين راه مقلبين زعما الثقة كامله. هو دار الجنويه اللي عطاه داك اللي خدام في الكوزينه، دار هنا لتحت وسد المسائل ديالو، تقدم محكمه، تيهضر مع القاضي. واحد الوقت جبد ديك الجنويه وبغى يخلعهم باش يهرب، بغى يخلع، جبدها، والسيد طويل و costaud، جبد جنويه، واحد البوليسي سنق عليه، هو يضرب ذاك البوليسي، ضرب ذاك البوليسي، والضربه ضربوه في هذه الجهة هذه ودخل فيه الموس، كان ضربه قاتله. وشد فيه واحد البوليسي من اللور وعاود ضرب ذاك البوليسي، وقع عليه جروح بالغه. هنا المحامون اللي كاين في القاعة ضموه، جمعوا عليه المحامون، هذا هز cartable، هذا هز كرسي، هذا هز كذا. دابا محامون مع القضاة تحيدوا من تما، القضاة دخلوا في ان حمايتهم دخلوا، والبوليس اللي بقاو كانوا قدام باب جاو تيتجراو، شدوه وما يطيحوه وما يطيحوه وما يكتفوه وما يشدوه وما ردوه للحبس. بوليسي مات. نوقفوا في هذا البوليسي اللي مات. مات البوليسي ونزا، ردوه للسجن فين كان، حراسة لاصقه، مكتفينو. بدا البحث ديال الشرطة القضائية ديال تطوان، من اين كان الموس، منين جاك الموس، ما جاك الموس. هو قال لك تهم شي وحدين ماشي هما اللي عطاوه الموس، وهذوك اللي عطاو اللي تهمهم غير عنده عداوه، غير هو اللي عطاوه الموس، ولكن الاخرين انت عارفين اش واقع، المساجين ما تيخطاهم حتى شي حاجه. قالوا لا، هذاك فلان فلان هو صاحبه، هذاك عطاه الموس والاخر خباه على ال gardien ودوزوا ليه وكذا كذا، عاد جبدوا الاصليين. هذه الشرطة القضائية تكلفت ديال تطوان، ما عندهاش مشكل. مات البوليسي، هو ولد بن القصيري، ولد بن القصيري مات. انا اعوذ بالله من قلت انا، ولا تزكوا انفسكم. انا كنت خدام بالقصيري، كنت رئيس الدائرة الاولى، الدائرة الاولى اللي حدا ال marché، راه تعرفوها. انا تنهضر وكاين الناس اللي عارفين هذه القصة واللي هما بوليس باقيين في بالقصيري واللي تعرفوني، كنت رئيس دائره، كنت ديك الساعة ضابط شرطه. ضابط الشرطة في المدن الصغار، les petits patelins كما تنسميهم، تيكون رئيس دائره، في المدن الكبار تيكون commissaire، commissaire principal. الان راه نقد نقول لكم دابا قلال باش يكون رئيس دائرة ضابط الشرطه، لان حتى المدير العام للامن الوطني دابا دخلت بزاف ديال البوليس، دخلوا اللي ولا des commissaires بزاف، ماشي بحال بكري كانوا قلال. كاين des commissaires، كاين commissaire principal، des divisionnaires، كذا كذا، شادين دوائر. دابا كاين في المغرب كامل الحمد لله. في ذاك الوقت انا كنت ضابط وكنت شاد دائره. جا عندي رئيس المفوضية اللي هو رئيس ديالي وقال لي، جا عندي المكتب، قال لي خراز، قلت لي نعم. قال لي واحد بوليسي تقتل في تطوان، تقتل في المحكمه، قتلوا واحد المجرم، وهذا البوليسي ولد القصيري، وراه جانا واحد البرقيه باش غنتكلفوا، راه غتمشي معايا، انت رئيس الدائره، لان انت الروضة تابعه لك، هذا الروضة تابعه النفوذ ديالي، ديال الدائرة ديالي، الروضة ديال سيد دريوش اللي كان بالقصيري. قال لي غنمشيو تما باش نوجدوا القبر ديال البوليسي اللي غيجيبوه، راه غيجيبوه من تطوان. قال لي هو. راه قال لي راه غيجيبوه في ليكوبتير وغيهبطوه في سيدي قاسم، والسيارات اللي جايين غادي يجيو تما يتسناو يجمعوا كامل ويجيبوه هنايا. انا حضرت فاش جابوه، ولكن انا مش ليكوبتير، ما عرفتش واش جابوه في ليكوبتير من سيدي قاسم او العكس، الله اعلم. هذه بقات شوية ما بحثتش فيها مزيان. هذاك السيد دريوش كان قريب الدائرة الاولى، ما بعيداش علينا وتابع النفوذ ديالنا. هذيك الروضة سيد دريوش هي اللي فين دفنا البوليسي، راه باقي الله يرحمه كاين تما مدفون. وجينا ودرنا القبر ديالو قدام باب ديال السيد تما، واخا الروضة كاين كبيرة تحت واحد الشجرة ديال الكرموس كبيره. قلت له ودي احسن قبر ديروا هذا البوليسي نديروه هنايا. كانوا معنا الناس البلديه، السيد الباشا جا لعين المكان لانه تا هو التعلم والقيد ديال ديك المقاطعه، وجينا والخدامه دوك الناس اللي يخدموا حفروا القبر ووجدناه. تنتسناو يجيبوا لنا البوليسي اللي قلت لكم مقتول، يجيبوه لينا. سيدي قاسم علمونا، قال لك اودي ردوا بالكم راه جاي واحد الوفد كبير، واحد الوفد كيما قال لي واحد السيد، قال لي شوف راه واحد الكيلومتر ونص ديال الطوموبيلات. او انا بوليسي غيجيبوه البوليس كاع شحال، اربعة طوموبيل بوليس ولا خمسه؟ قال لي لا راه بزاف داكشي اللي جاي عندكم، ردوا بالكم خذوا احتياطات. خدينا احتياطات مع البوليس ديال المرور وصوبنا الطريق لان رئيس مفوضيه ملي غيدوزوا وقفنا البوليس وتسيناهم. هو يجي واحد الوفد كبير، تخيل سيارات واحد الكيلومتر ونص ديال السيارات. جاو الشرطه، البوليس، جاو الدرك الملكي، جاو الجمارك، جاو المخازنيه، المخازنيه جاو المياه والغابات، جميع المصالح ديال تطوان. كل مصلحة صيفطت وفد، كل مصلحة صيفطت وفد وبالزي ديالهم لابسين. وانا قلت ويلي شوف شحال من طوموبيل، تقريبا واحد 70 و 80 طوموبيل، وهادو العسكر، هادو الجدارميه، هادو كذا، هذا كان جايبين داك البوليسي واحد القيمة كبيرة عطاوه. ولكن عاد عرفت من بعد بان سيدنا نصر الله كان ديك الساعة في تطوان لما وقعت هذه الجريمة هذه، وعطى التعليمات ديالو باش داك البوليسي تمشي معاه جميع المصالح ديال الامنية تمشي معاه البلاد ديالو. وجاو كل شيء جا معهم، وما هو كان جميل، وكل وحدين جايبين واحد l'enveloppe عطيناها ديك الارمله، عطاو ديك الارملة مرت البوليسي، وليداتها صغار كانوا معاها باقي عاقل، وهي واحد المراة مسكينه جبناها ولابسه الابيض، ومشينا استقبلوها هذوك الناس وعزاوها وعطاوها داك الشيء. وكانت واحد جنازه مهيبة كبيرة بزاف، هضروا فيها بزاف ديال الناس، بزاف بزاف بزاف. وانا في قلبي افتخرت، قلت بعدا بوليسي عطاوه هذه القيمة كامله. بكري انا تنعقل كان البوليسي من تيموت en service في الخدمه، انا تنعقل كنا تنديو السناح، تمشي واحد peloton، واحد 10 البوليس لابسين كسوه سماتي بويض وليكات بويض، وتنديو السلاح وتمشي معاه حتى الروضه، وتنعطيو السلام السلاح في الروضه، تعطيو السلام السلاح وداك الشيء. بحال داك الشيء تشوف امريكا بكري، داك الشيء ما بقاش، ما عرفت علاش، ما عرفت علاش ما بقاش. خصو يكون، خصو يكون، خصو يكون. ودفنا داك البوليسي، وهنا سمعت راه اللي قتلو واحد سميتو ابراهيم اونزا. شي واحد قالوا لي في المحكمه ما ضربوه الناس اللي ديال تطوان اللي جاو تيعاودوا لينا البوليس كيفاش ضربوه، كيفاش هذه كيفاش هذه. ولكن ابراهيم اونزا انا ما شفتوش ديك الساعه، انا ما تنعرفوش شيء. ابراهيم اونزا تحكم ديك الساعة في تطوان، حكموا عليه بالاعدام وجابوه حبس السنطره في قنيطره، جابوه القنيطره حبس السنطره. ها هنا في غادي توقع واقعه اخرى. جابوا الحبس السنطره، كانت حبس السنطره ديك الساعة كان عندنا حنا في الشرطة القضائية واحد المشكل. ديك الساعة كانوا بزاف الملفات عندنا non traités، ما خصهم يتخدموا، ملفات خصهم يتخدموا ديال المساجن ديال الحبس، المساجن اللي في الحبس. نبين المواطنين، المسجون تيكون في الحبس عنده حق يدير شكاية لوكيل الملك، اما شي سجين دار ليه شي حاجه، اما شي مشكل ديال عائلته برا وقع له بشي حاجه، تيرفع شكاية لوكيل الملك يطلب البحث في هذه القضيه، اما تيكون السجين مشتكى به، مثلا السجين لقاو عنده مخدرات، لقاو عنده موس، لقاو عنده portable، لقاو عنده كذا، تينوض المدير ديال السجن تيدير واحد التقرير تيصيفطوا لوكيل الملك ضد داك السجين، او الدبز او ضرب شي معركة دابز في الحبس، تيصيفطوا لوكيل الملك. وكيل الملك هذوك الشكايات اللي تير. اللي صالح للسجين او ضد السجين، اللي تيمشي الوكيل الملك تيعرضهم على السلطة القضائيه، تيعطيهم لهم. السلطة القضائية تيمشي واحد ضابط الشرطة مع شي مساعد وتيمشيو للسجن وتيجبد ديك الشكاية وتيتصنتوا لك بحال تيتصنتوا لك في الدائره. تيدخلوا عنده الحبس، تيجلسوه، اما تيقول هاد الشكاية كتبتيها، شو تقول فيها اسيدي؟ كذا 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 كذا. يتصنتوا ليه، او عندك واحد الشكاية ضدك، جاوبنا عليها، جاوبنا عليها، درتي ودرتي ودرتي ودرتي. وتيشدوا ذاك الملف وتيصيفطوه avec soit transmis، تيصيفطوا الوكيل الملك. كانوا تجمعونا واحد المجموعة ديال الدواسه حنايا، جمعوا الناس خدامين ومشغولين بزاف، ودوك الدواسه تيطيحوا. بقى عندنا شي 300 dossier ولا 400 dossier كانت بقات هنا. السيد الوكيل العام تحرك وطلب الصف الشرطة القضائيه، قال له ودي حيدوا دوك الدواسه ديال السجن، راه بعد مشى مصدعين شي دواسه ديالهم وهذا وهذا. هنا الشرطة القضائية قال لي: خراز، شتي اش غدير؟ عافاك، انت عندك brigade criminelle. ديك الساعة عندي brigade criminelle، الفرقة الجنائيه، والقضية الكبار تيطيحوا مرة مرة اللي تنخدموا معنا. اما كنا نخدموا القضية اللي فيهم الموت، فيهم مخدرات كثيره، فيهم شي حاجه. قال لي: مرة مرة تكون عندك خويا، بقى تهبط للسجن، دي معاك ثلاثة اربعة الدواسه، حيدهم علينا. قلت له: ودي شتي اش غدير؟ نقول لك واحد القضيه، اعطيني دوك الدواسه كاملين، عاود ما تفرقهم، كل واحد يمشي، يمشي فلان، يمشي فلان، اربيه كاملين، وغنبقى انا نهزهم نمشي للسجن، نهزهم نمشي للسجن، حيدهم علينا. كل نهار ندي 10 12، نمشيو نتصنت لهم اليوم. وبقيت تمشي للسجن ديال السنطره، وفي السجن ديال السنطره عرفت الحبس الداخل كي داير، ان مده واحد نقول لك واحد 5 شهور وانت تمشي، انا الدواسه بزاف، وعرفت الحبس وعرفت الحبسيه وعرفت هذا الاطراسي، هذا الخنفوري، هذا فلان، هذا طاطا، عرفت كل واحد، حي الف، حي باء، حي ها، عرفت حيت كنت ندخل لداخل وعرفت المساجن وتعيطوا فلان تكلم، اجي تصنت لك فلان كذا كذا، وتعرف وليت تعرف شي حوايج في السجن. انا عارف، انا ما عرفتش السجن المدني، ولكن انا جربت السجن العسكري. قلتها واحد المرة وقالوا الناس: خراز، واش تشديتي في الحبس؟ كنتي؟ انا كنت شديت في الحبس، انا شديت في الحبس لما كانت في 18 شهر ديك تجنيد اجباري. في الجيش اجباري تشديت جوج مرات. مرة هربت زرطيت، كان العيد كبير، كان العيد كبير، وقال لك: لا، انتم les célibataires، زعما العزاره، ما غتعيدوش حتى يجيو دوك اللي مجوجين. وانا شديتو هربت، خرجت في الليل وهبطت من وزان، كنت 25 bataillon، فوجت 25 المشاة، وهبطت في الليل ودزت على واحد الجبل ودزت، خرجت للطريق، بقيت غادي غادي غادي، خرجت واحد الجهة وعلى جنب الطريق جيت واحد station d'essence، ركبت مع واحد مول الكاميو وهزني وجيت عيطت في الدار وشدوني، شدوني في قنيطره. واخا كنت لابس مدني، بانت في ديك الحسانه، بكري كانوا الناس قلال، باين هذاك عسكري، وكان ديك الشرطة العسكرية تلقى الدور علىك بحالي ان تيهربوا من العسكر. شدوني وداوني وتحكمت ب 20 يوم ديال السيلون. وداك السجن كان، راكم تتعرفوه، السجن العسكري ماشي بحال المدني، ما كاينش اللعب. كانت واحد la musique هنايا، ناموسيه ديال la musique ديال الحجر، وساده ديال la musique، وعطاوني كاشه وحده، وحيدوا لي ال sous-vêtement وحيدوا لي، حاشاكم، التبان ديال ال slip ديالي، وحيدين السيول ديال الصباط، ودوزت 20 يوم تما. وواحد النهار عاوتاني عاود شديت. شي مرة شي واحد ناض في الليل وشد ديك الرايه، ديك ال poteau اللي فيه الرايه، الراية تنحيدوها في العشيه، هو طلع فيها شي cadre كان مزوط تما ديال بيكار، الدراري الصغار، طلعها. شدونا حنا واحد ثلاثة وبقاو تيبحثوا شكون طلعها، ما طلعها، ما طلعها، ما عرفنا شكون اللي فيهم طلعها. انا ما طلعتهاش، ولكن هكا كنت تحكمت 25 يوم. حنا تحكمنا حيت زعما ما رديناش بالنا شكون اللي طلع ما طلعها، عاوتاني داوني تما. نفخت بالبرد، مجرب حبس ديال هذا واعر خطير بزاف، سيلون ما كاين غير السدان، تيعطوني ماكلتي وطراق سدوا طراق، ما كاينش حل. تعرف الوحدانية داخل السجن، الله يحفظنا ويحفظكم، واعره. ولكن مشيت للحبس المدني اللي هو حبس السنطره، شفت مساجن، تعرفت على المساجن، تعرفت الحديث تما شنو ديال المساجن، لان المسجون داخل في السجن راه ما تيبقاش المسجون يخمم غير في البراءة ويخمم في ولادو ويخمم وتيبقى يخدم في المشاكل الدخلانيه. حتى الحبس داخل عامر بالمشاكل، تيولي يخدم غير قوال بعضياتهم وداك الشيء وطاطا وهذا. راه امه عباد الله، 1000 واحد تما تيخمم غير في الداخل، مابقاش يخمم برا. وتما واحد النهار تنصنت واحد مسجون، وبان لي واحد مسجون مدوز طويل costaud، ودار ليه ال menottes في يدو، وغاديين معاه اربعة ديال الكارديانات شادينو مدوزينو. ودرت في واحد المسجون كان قدامي، كان محكوم ب 20 عام، قلت ليه: شكون داك المسجون؟ هو يشوف فيه، قال لي: ابراهيم اونزا. قلت ليه: شكون هذا ابراهيم اونزا؟ قال لي: هذا هو اللي قتل في اكادير وقتل البوليسي ديال تطوان. قلت ليه: هو هذا؟ قال لي: هو هذا. او قلت له: عملاق. قال لي: راه مسخوط الوالدين، تيخرجوا اربعة ويجيبوا اربعه. قال لي: راه ما كاينش الحراسة اللاصقه عليه وتيبقى بال menottes. ابراهيم اونزا فين قلنا دابا؟ راه في السجن ديال سانترا، كان في السجن ديال سانترا. الصيف جا واحد الصيف قالوا لي مالين الدار، قال لي ودي خص ولدك الصغير راه تيبكي ديال البحر، حنا ما كانش عندنا وقت البحر. الشرطة القضائية ولا البوليس ككل راه ما عندهمش وقت للبحر، وراه ما عندهمش وقت للمخيم، وراه ما عندهمش وقت لل congé. حتى ال congé راه 15 يوم ولا 10 ايام كنا تناخذوا تماره كحلة. اللي تزوجت بوليسي تتولي بوليسيه، والدار كلها تتولي بوليس، حتى ولادو الصغار تيوليو بوليس. يلاه تا هما تيولفوا الكذوب. راه دابا نجي نديكم، دابا نخرجكم، خليهم غيعطيونا، خليهم هذا. ما كانش عندنا الوقت كاع، ما كاينش الوقت. الله يحسن عوان البوليس والله يسمحنا منهم. قالت لي دي ولدك للبحر راه تيبكي. ديتو للبحر ذاك النهار، لابس انا ال survêt ولابس واحد السبرديله، وحنا كنا puisque البوليسي تيخدم 24 على 24، فين ما خرجتي تتوصي المراة. مشيتي للحمام الا جاو عندي انا في الحمام، مشيتي للقهوة الا جاو عندي انا في القهوه، تتوريها القهوه. كانت تعليمات، تمشي شي بلاصة قول انت فين، لا بغيناك نجيبوك. قلت المدام انا غادي المهديه، الا كان شي حاجة انا غادي للبحر، وانا مع les maîtres-nageurs في ال guetton ديال les maîtres-nageurs. بكري انا كنت نتعامل مع دوك les maîtres-nageurs، تنخدموا فاش كنا ما خدمناش البوليس مع les maîtres-nageurs داكشي، وتيبقاو صحابي ولاد البلاد، وتمشي نجلس معاهم. قلت لها انا تما غنعوم الدري، نجلس معاهم تما، ربما انا بغى شي واحد ولا شي. وانا جالس في البحر عومت الدري وجالسين تنضحكوا، جا واحد البوليسي قال لي خرج تكلم دابا. قلت ليه شنو كاين؟ قال لي تكلم اصاحبي، راه نايضه في حبس سنترا. انا قلت حبس سنترا يمكن المساجن ناضوا شي نوضه ولا شي حاجة ولا شي تخربيق. دزت من مهديه لحبس سنترا انا قريب، خليت ولدي انا عند واحد maître-nageur، قلت له عافاك عوموا شوية وما تمشي دي معاك للدار، ساكن حدايا صاحبي. قال لي واخا. سمحت في الدري ما عندك ما دير، ومشيت لحبس سنترا. مشيت تلقى جميع السلطة المحلية تما، السيد الوالي في عين المكان اللي هو السيد ادريس العلوي، وليد ادريس العلوي اللي دابا مؤسسة محمد السادس. لقيت سي بوزيان وكيل الملك، لقيت الاستاذ بن حدج بن حداش نائب وكيل العام، لقيت الباشا سي مومن، لقيت واحد القيد، لقيت البوليس، لقيت الاستعلامات العامة كاين تما، لقيت عامرة الدنيا وسادين واحد الكريه واقفين يطلوا، والداخل العافية شاعله في واحد ثلاثة بيوت، وواحد خينا واقف ليه ليه في ال couloir، ليه في ال couloir الغوات مساجن شادين عليهم كاين الغوات. ودار فيا الاستاذ بن حداش، راه دابا راه محامي الله يطول عمره، ودار فيا قال لي خراس فيك انت، عارفني انا الفرقة هذاك. قال لي فيك انت؟ قلت نعم. قال لي شوف عندك السلاح ديالك؟ قلت له لا ما عنديش السلاح. قال لي خصك سلاح، علاش مشيتي السلاح ديالك؟ انا واحد البوليسي واقف تنعرفو الهيئة الحضارية واقف جنبي، قلت ليه هذاك السلاح، هو مسكين هو يجبدو، واقف الوالي واقف كل شيء، هو يمد لي السلاح، مد لي السلاح. قلت ليه شحال من قرطاسه؟ انا قال لي 8. قلت له هو نعم السلاح. قال لي دخل تفاوض معاه، قول ليه يسلم نفسه ويطلق داك السيد اللي شاد، يسلم نفسه ويطلق داك الشيء اللي شاد، او الا بغى يهاجمك طلق عليه النار. عرفتي امر غريب وامر خطير. دخلت انايا كانت فيها شوية الزعامه، ودخل معايا واحد ال gardien سميتو مراقب، وتنحييك السي مراقب، كان عنده grade مدير ولكن ما كانش هو المدير، grade مدير سميتو مراقب. ودخل معايا واحد، وذاك المراقب عيط واحد ال gardien صغير قال لي اجي معنا. ودخل ذاك المراقب هز في يدو واحد الباكيت ديال الحديد وغادي. قلت له مراقب عندك اصاحبي شوف هذا راه خطير هذا خينا هذا بلاتي. قال لي نعم بو دار لنا هذا المشكل هنا في الحبس، وهذا راه قتل لنا ال gardien ين، راه قتلنا gardien ين. انا شفت في الارض الدم تما، حط لي ديال الدم تما هنا وهنا، والدخان خارج في بيوت، وهو واقف واحد المنظر بحال داك الافلام ديال هيتشكوك. هو واقف شاد واحد السيد وداير ليه واحد القطيب ماضي بحال هذا. ربما بعض الناس يسولوا على هذا، تنزلوا في يدي هذا خديته غير من المرسى، هذا ديال ذاك الحوت بوسيف، ذاك المنقار ديالو قطعته، قلت له واحد الدري خليه يبقى شدو في يدي. وحط ذاك المسجون هكا وما شنو تيمدخ تيديرها تيمدخ، هو طويل شاد داك شاد وتيمدخ، وانا خفت من ديك المديغ ديالو شنو تياكل. تخيل واحد في ذاك الموقف وتيمدغ، اما مسكه ولا شي حاجه، اذا عنده الدم بارد، اذا عنده الدم بارد يقد يقتل، ماشي عنده الدم سخون تيقول وانا تيغوت، واقف صاقر ودير هذاك بحال شي حيوان. قلت لي انا قلت لي اسمع اسمع نقول لك واحد القضية، شتي هذاك اللي شادو انت ها قتلو، هذاك محكوم بالاعدام وانت محكوم بالاعدام، قتلو نقتلك. ولا قتلو والله تنقتلك، خشي في ذاك الموس والله تنقتلك. شنو بغيتي؟ سلم راسك اصاحبي، راه كاين وكيل الملك، كاين هادي، قول بغيتي. قال لي ما نبقاش في هذا الحبس. قلت ما تبقاش، طلق السيد اصاحبي، طلق السيد وهبط على ركابيك. وكنت لما تندور واحد الجهة باش نعزلو، تيدور هو وهز خينا شادو، ودخينا قصير وهزو. وهذا القصير شكون هو؟ هذا القصير مش انا تعرف ذاك المسجون، هذاك المسجون محكوم بالاعدام حتى هو، وهذاك المسجون هو اللي قتل القنصل ديال فرنسا في الرباط، وقتل مرت القنصل قدام ولادهم. اشفار، دخل يسرق وقتل القنصل، وقتل هذا قدام ولادهم. هز شراب من الثلاجة وهز الطوموبيل ديال القنصله وخرج. دار هاد الفعلة مع 8 الصباح، حصل مع 12 النهار. واحد الخرباق. واحد النهار كنت نهضر معاه، قلت انت صاحبي، تهضر معاه في الحبس تما، قلت بغيت نسولك، انت قاتل القنصل وقاتل مراته وهز الطوموبيل وهز الشراب وانت تدور في الرباط، شنو قال؟ عرفتي اش قال لي؟ وقال لي قلت العقل السي خراز. يا لا قلت العقل، بختاق الهضرة قال لي ضحكني، قلت العقل، قلت العقل، خرج الناس. وهذاك هو اللي كان حاصل بين يد ابراهيم ونزا، حاصل شادوه هكا، حاط عليه داك الحديده، حديده شد حط عليه. دخل السي بوزيان. الان السي بوزيان قال لي واحد السيد اما في تازا اما في وجده وكيل عام، والله ما عرفتو فين مشى. كان واحد الرجل الشجاعة ديال وكيل الملك، كان وكيل، ماشي وكيل العام، وكيل الملك. ما حسيت بيه توقف ورايا وبقى يتفاوض معاه، نهضروا معاك، انا وكيل الملك تنهضر معاك، كذا كذا كذا. الشجاعه. والاخر هبط طلق السيد، الاخر يطلق وطاح سخف، هو هبط على ركابه. وانا بقيت ديال ديك الساعة تنقول لي ناس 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 ناس. والمساجن تيقول لي وخراز وما تيقش وقرطس خراز، قرطس وقرطس وقتلو قتلو. ما عمري شفت المساجن كرهوا شي مسجون بحال هذاك، ما انهم تدافعوا على بعضياتهم، كلهم بغاو ليه الموت. ذاك النهار اش دار في ذاك النهار؟ علاش وقع هذا الواقع هذه؟ اش دار؟ هاد ابراهيم ونزا، هاد مسخوط الوالدين، لما جا الحبس ديال سنترا وديك الفعلة اللي دار في تطوان وجابوا حبس سنترا وتحكم بالاعدام، اش دار في حبس سنترا؟ لما جابوا الحبس سنترا بدا تيخرج تا هو الفسحه، واخا محكوم بالاعدام، تيتلاقى مع دوك المساجين الاخرين. دار واحد بيعه وشريه. شنو هي؟ خصك تعرف شي واحد الكلمة سميتها في الحبس، سميتها ال pécule. ال pécule شنو هي؟ pécule هي واحد اعانه يعطوها المسجون، ما كيعطوها المسجون، كانوا تعطوهم في السيمانة ما الاعدام تعطوهم boîte ديال نيدو، تعطوهم دجاجه ونص كيلو ديال اللحم السيمانه نهاك على الماكلة الاخرى تعطيهم. هذوك كانت تعطيهم لهم ديما. هو شنو ولا يدير؟ ولا يخربق، تيتبزنس تما، تيخربق بالحشيش ويخربق في هذه بعديك الصحة ديالو وديك الهريب ديالو، ولا تيشري داك نيدو وداك من عند دوك ديال الاعدام، مع المساجن ديال الاعدام، تيشري عندهم نيدو، يشري عندهم ديك الدجاجه، يشري عندهم اللحم، وتيعاود يبيعوا دوك المساجن ديال الحق العام، دوك المحكومين بعام، عامين، 3 سنين، تيخرج عندهم الساحة تيبيع لهم داك الشيء. دار واحد التجاره. من بعد اش ولا تيدير؟ ولا تيقلب على الحشيش، ولا تيبيع ويشري في هذاك الشيء، داك المواد الغذائيه، وتيخربق بالحشيش، وعطات ريحته في الحبس وتعرف وما يزيروا عليه. حيدوا لي التصاره كامله، ما بقى لا بيع في نيدو ولا بيع في الحشيش ولا في داك الشيء. وهذا الشيء اللي دفعوه. واحد النهار اش دار؟ الحاجة الوحيدة اللي كانت هي كانوا عندهم الناموسيات، الناموسيات ديال الحديد، واستطاع بداك الحريد ديالو اللي تيحرد وداك الشيء بداك ال menottes ديالو وداك الحريد ديالو اللي تيحرد باش يحصل الحديدة، وحديده مضاها هو بال menottes، محكوم بال menottes. امر قضائي باش يبقى بال menottes، ماشي حكم ديال المدير السجن، امر قضائي من المحكمة يبقى بال menottes. كان خطير. بقى تيحكوا مع الحديده، تيحكوا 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 حتى خلى هاد المقبط هذا خلاه رقيق ضعيف، ضعفو ردو ضعيف. هنا تيقولوا بعض الناس تيعاودوا القصة ديال ابراهيم اوزا، تيقول لك داروا ليه ال menottes، هو يهرس ال menottes. ما خلقش الله في الارض شي واحد خلقوا الله يهرس ال menottes بيدو، impossible، impossible. شي واحد ما يمكنش شي واحد يدير ال menottes طاق ويهرسو. اونزا. ما هرش ال menottes بيدو، ولكن كان تيحك ويحك ويحك وتيبردو. يام راه في الحبس وراه بوحدو، cellule بوحدو في حي الاعدام حيبه، وتيبقى يخدم خدم خدم تضعفوا ضعفوا. لما ضعف ال menottes، مساجن تيعرفوا ديما بال menottes، ما رديش ليه البال ان ال menottes ضعف من واحد الجهة ضعف. تيجيوه باش يخرج للفسحه، كان تيجيوه اربعة ديال ال gardiens، اربعه، واحد تيحل عليه: يلا ابراهيم فسحه، يلا فسحه. في هذه الساعة تخرج واحد ال couloir تما، واحد ال couloir ديال واحد الفسحة ديال واحد ال couloir ديال كي الفرماجه اللي كتبوا على شي واحد. كنت ندخل تما قلبي تيتشد عليا وحق الله العظيم. تيدخلوا تما ديك الفسحة وتيتسناو ديك نص ساعة وتيعاودوا يدخلوه. Alors سيدي، من دخل داك ال gardien الاول من حل الباب، قال لي: ابراهيم خرج. دار راسو هكا، قال لي: بلاتي ندخل المرحاض باش الاخر يدخل مع الاخر. هو دخل المرحاض، المرحاض رقيق، حيط قصير ما هو داز زيت المرحاض، الاخر تبعو هو يشدو، شد ال gardien حط ليه هذيك هنايا وبقى مخرجو. قال لهم: حزوا اللور، حزوا اللور نقتلو، حزوا اللور نقتلو، حزوا اللور نقتلو. ال gardiens ما خافوش، خرجوا برا وقالوا سدوا ال grille، grille الكبيره، الباب. وما سدوا الباب طرق طرق. ابراهيم حصل الداخل لان سد grille، ال gardien برا سد grille، بقى مع هذوك، بقاو معاه الداخل. هنا ابراهيم بغى يهاجمهم، ضرب داك السيد، خشى فيه ديك الحديدة هنا في عنقه اللي شادو ال gardien، طاح مسكين للارض. هذاك يلاه داو السبيطار، مات، توفى، وبقى تما في الارض يتركل. ومشى الواحد الغلاقه ديال القادوس، قادوس الماء، قادوس الماء، الغلاقه، ديك الغلاقه ديال فيها حجره بحال بيدو ديال الزيت، بيدو ديال الزيت ديال 2 يترو، ديال فيه ال ciment وغالقين به هذيك الحجره. كاين ديك الحجرة تحيد بواحد الخرصه فيها واحد السنيسله لاصقه. جبد هذيك وعارف اش غيدير، جبد هذيك الحجره، شدها من ديك الخرصه وديك السلسلة وبدا يضرب. ضرب واحد ال gardien، ضربه هنا الراس ديالو، طيحو. هذاك ال gardien بقى في عاهة مستديمه عامين وتوفى الله يرحمه، كان ساكن المهديه. وبديك الحديدة عاود ضرب ال gardien الاخر بديك الحديده، دار لي عاهة مستديمه. وهذا السيد ساكن في القنيطره، ساكن حدا سبيطار مول الحسن. تنحييه لان مشيت لدارو، هضر معايا في هذا الموضوع، تنحييه وتنطلب لي الله يرجع لي صحيحته كما كان النهار الاول. باقي مسكين معاه مستديمه ديالو. ضربهم وبقى الداخل هاج. المساجن اللي كانوا في فسحة خارجين، كلشي دخل، سدوا عليهم. هو مشى دخل لواحد البيوت تما ديال شي مساجن كان دابز معاهم، خاصم معاهم. هذوك المساجن من حسن الحظ كانوا مشاو للساحه الاخرى، خارجين للساحه الاخرى، ناضوا شعل فيهم العافيه، ثلاثة des chambres شعل فيهم العافيه. المساجن هو تيشعل العافيه، جروهم هذوك ال gardiens، دخلوهم لداخل. هذا تيقول تيغوت، هذا صفان. دوك الثلاثة جروهم دخلوهم لداخل، سدوا البيبان، عارفين وحش. لما جات السلطات وداك الشيء، هو كان لداخل شعل العافيه، هو لداخل. جاو السلطات كلهم، جيت انا معاهم عين المكان، لقيته باقي لداخل سد على ال grille تما. فاش قالوا لي دخل خراز، حاول تفاوض معاه ودخل عنده بالفردي، ولكن كان تيقول لي النائب الاول ديال الوكيل العام: لا لقيت شي مناسبة حيدو، قتلو، حيدو حيدو. قال لي لقيت شي مناسبه، ولكن هو تستسلم استسلم. وانا كنت تندور ديك النهار، الصراحة نقولها، ذاك المنظر اللي شفت وذاك الدم اللي شفت، عرفت بانه خطير، عرفت بانه انا عندي دفاع شرعي تام وعندي حق تام باش نضربه. كنت غنضربه لو انه كان تيعرض لي ذاك المسجون هك وهك، لكن حفظوا الله لان دخل، حفظني الله، حفظوا الله بقينا أنا. ولكن ما نخممش فيه كون قتلته، لان البوليسي من تيقتل المجرم او الدركي تيقتل المجرم او رجل القوى العمومية تيقتل المجرم، راه عندك صاحب تيبقى فيه بحال واحد قتل واحد، واحد لا قتل واحد ظلم ولا كذا، تبقى فيه، يبقى يحلم به. هذاك اللي قتلو والله ما تحلم به. انه سبحان الله العظيم، المجرم من تيموت تيتنسى. هذاك اللي قتلوه ما عمرش شي بوليس يقتل شي واحد يقول لك اوقف عليا وتيحلم به وهذا، ما كانش. الحمد لله، اللهم لك الحمد. وفي الاخر سلم نفسه وهبط على ركابيه وشديناه وديناه، خرجناه بوليس وهذا، ودخلوا المرجع المطافئ تي يطفيو ديك العافية لداخل اللي تما دار دوك البيوت. خرجوا دوك الناس مساكن، داهم للسبيطار. هذاك السيد اللي قلت لكم مات مسكين قبل ما يوصل للسبيطار ضربوه هنا. الاخر معاهم مستديمه دخل في الكوما، هو اللي بقى مسكين مريض معاهم مستديمه مات، والاخر ضرب يدو. راه كاين هذا، نخليهم هذه الجهه. ولكن حنا دخلناه لواحد البيت وتصنتنا ليه، وكان بحضور السيد الوكيل العام والناس اللي واقفين. وقال لنا السيد، انا تنقول النائب وكيل العام، وكذا نسميه الوكيل العام، تما قالنا تصنتوا ليه هنا، ما تخرجوش من ديو لا PJ لا لهادنا، تصنتوا ليه. وتما درنا ليه محضر، وفي المحضر خدينا الهوية ديالو كاملة وخدينا حياته الاجتماعية كامله. هنا فين بدا تيقول انا ولد خريبكة وامي مشيت معاها لكذا نهار الاول، حياتك كيما دايره. وعاد رجعنا ليه على القتل اللي قتل هنا في القنيطره، ما تصنتناش على تطوان ولا داكشي، بانه هذا النهار انا كنت بغيت نقتل رئيس المعقل وهو عندي معاه حساب وكذا وكذا وطا طا طا طا، وبغيت ندير وانا حارقين عليا ومديرين عليا، بغيت نحيدهم من هذا الحبس كذا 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 كذا. سيرنا معاه، وصلنا المحضر ديالو، وانا كنت جالس بجنب واحد العميد اللي كان تيتصنت ليه. دابا راه باقي في الامن هذا العميد هذا. ولا قلت لكم واحد القضية غتكون غريبه، وحق الله العظيم اليوم كنت جالس انا وياه في القهوه، جبدنا الحديث ديال ابراهيم اونزا، حيت هو اللي تصنت لي وانا كنت بجنبه لما كنتصنتو، وقلت لي غنذكرك ونذكر سميتك. قال لي لا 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 لا، بلا ما تذكرني يا صاحبي. مالك صحاب ابراهيم اونزا باقي حي، غادي يجي لك ولا تجي لك مو. بقينا تضحكوا. صديق ديالي وتنحييه. على اين شدوه وداوه من تما، خرجوه، وفي ديك الساعة فسرنا ديناه. التعليمات جاتنا باش نديوه escorter، نخفروا الخفر ديال الكاميو. كان كاميو ديال باقي عاقل، camion blindé ديال السجن، كاميو خاص. طلعناه في ذاك الكاميو وربطناه في ذاك الكاميو، شدوا به الطريق، طلعوا مع ال gardiens لداخل، شدينا الطريق وحنا حاميين ذاك الكاميو في الطوموبيل ديال البوليس، ودخلنا معاه حتى لخرجات القنيطره، ومن تما استقبلنا الدرك الملكي اللي كملوا به حتى السجن ديال الزاكي. في السجن ديال الزاكي لما دخل تما، دخل التعليمات، الحراسة اللاصقه. الحراسة اللاصقه تعرفوها الاخوان اللي في السجن، والو هي باينه، حراسة لاصقه، لاصق انه ما كاينش هذه ولا هذه. ال menottes في يدو بامر قضائي، امر قضائي، بقى ال menottes في يدو، تعليمات من وكيل الملك، من الوكيل العام، ال menottes في يدو ما يحيدوش، يغسل به، ينوض به، يتوضا به، يدبر راسو، ال menottes في يدو ما يتحيدش. دار ال menottes في يدو، بقات المراقبة ديال ال menottes ديالو تما في السجن الزاكي. زمتوه في السجن ديال الزاكي، زمتوه، ما لقى ما يدير في ذاك السجن ديال الزاكي، وسادنا عليه بوحدو، ما كاين لا هادي لا هذيك. يخرج في فسحة تما ويرجع تما، ما كاينش يتصل مع المساجن ولا يجلس مع المساجن. عرفوا بانه انسان وحش وانه خطير، انه خطير، حتى تحل السجن ديال مول البرقي. وهذا السجن ديال مول البرقي هو اللي كاين في اسفي، من السجون الجديدة في المغرب. وهذا مول البرقي سميتو مول البرقي، راه تعرفوه الناس، تعرفوه الناس ديال السجون، تعرفوه حتى المساجن. السجن ديال البرقي تحل تما. هنا حكم ثاني ديال الاعدام تحكم به لما قتل الناس ديال سانترا. هو عنده جوج حكمات ديال الاعدام، الاول والثاني. في مول البرقي، مول البرقي كما قلنا قبيلة نسيت الاسم اللي خصني نقول، هي الاحكام الظرفيه. ما معنى احكام ظرفيه؟ من تيديو قلنا شي سجن، وهذه تتوقع بزاف د الحوايج، راه حتى في الحياة العامه، الحياة الخاصه، حنا ديما تنبداو شي حاجة بالتزيار وتبقى ترخف بشوية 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 بشويه. ديما تسمع من اليوم فصاعدا، وهي ما كانش يوم فصاعدا، تبقى بشوية تنسى التعليمات. احكام ظرفيه، لما داوه المول البرقي، بدا في مول البرقي عاوتاني زيروه زيروه واحد الوقت هما مزيرنو، وبدا تيترخف تيترخف تيترخف. بعد الحراس تيحترموه لانه قد الحلوف وغليظ وهذا هو ديك التحرميات ديالو. بدا تيخربق شوية من هنا لهنا، وخا ال menottes في يدو تيخربق وتيخرج عند المساجن وتيدبر من هنا لهنا وتيبيع ويشري بالحشيش. تيقولوا بانه ولا متى تجي مو تيتهلا فيها، تيدور معاه هو ولا تيدور مع مو تما وخدام. عاوتاني نفس القضيه، شموا فيه الريحة ديال التخربيق في مول البرقي، شموا فيه الريحة بانه بدا تيتاجر في المخدرات وتيتاجر في المواد الغذائيه، ديك الحلفه ديال هذا. شدوه تما، هما يهزوه. واحد النهار في مول البرقي بغى يدير محاولة فرار، بغى يهرب. واحد النهار بغى يهرب في مول البرقي، بغى يدير محاولة فرار، ودبر في واحد اللاما، دبر في واحد اللاما. تيقولوا بانها مو هي اللي جابتها لي في واحد الكرتونه، حيت كان تيجيبوا لي الماكله، مو تجيب لي الماكلة وداك الشيء. شوية الاحترام ديال باش تنقول لكم احكام ظرفيه، تيوليو دوك ال gardiens يعطفوا عليه وداك الشيء، هاك هاك اجي فلان عطية ديالو. ودخلت لي واحد اللام ديك ديال مني صغير صغير، دخلت له في واحد الكرتونه فيها الماكله، دخلها تما في مول البركي. وكان بغى يهرب مول البركي، قطع شي حديد وبغى يخرج. نهار اللي قطع الحديد يلاه خرج راسو، شافو واحد ال gardien علم به، وما يكتفوه زيروه، وما يشدوه من تما، هو يهزوه وما يديو التولال جوج. تولال جوج كاين في مكناس، السجن ديال تولال جوج. هذا السجن هذا c'est un pénitencier، هذا سجن disciplinaire، واحد السجن فيه جميع ما يمكن. يدار واحد السجن باش ما يخليش السجين يهرب، وما يخليش السجين يكون عنده سلاح، وما يخليش السجين يدير شي حاجه. السجن ديال تولال 2 سجن مزير كما كان توطيطا بكري، كان اللي تيتصر تيديوه لوطيطا، التصارى كانت تحيد في لوطيطا بكري. النصارى كانوا عندهم تيسم، فاش كنا هنا في المغرب كانوا des سجون ديالهم فرنسا، والسجون القباح، الحبس اللي واعر سميتو pénitencier، بحال كان في قنيطره عندنا بيدانسي. الان كاين واحد السجن تيولي بيدانسي، قصد العسكر فيها، كان فيها pénitencier. Pénitencier هو كان هذاك السجن فيه التزيار بالمعقول، وكانوا تيديروا فيه النصارى مساكن، دوك المقاومين وداك الشيء تيدوهم تما، الفدائيين تيسدوا عليهم. وكان تعطيهم 5 يترو ديال الماء في النهار، 5 يترو ديال الماء في النهار وكاشه وحده. وانا تنقول، انا اقسم بالله العظيم، لما كنا في ذاك السجن، في السجن ديال العسكري اللي كنت فيه انايا، نهار اللي شديت على الزرطيت او نهار اللي وقع ديك المشكل اللي قلت لكم ديال ديك العمود ديال الراية ديالو في بيكالا، كان عندنا واحد ناموسيه ديال الحجر، كان عندنا تيعطونا 5 يترو ديال الماء تيدخلوها لينا النهار كامل وكاشه وحده. وهذوك هما les pénitenciers، السجون الخطيره. وهاد تولا 2 ماشي كانت هاد الحده، هاد الحدة ما بقاش عندنا الحمد لله في المغرب، ما بقاش حتى الحدة هذه، ولكن كان سجن بمعنى الكلمه، داوه ليه باش يقول له حبس وليدي هنا، هنا ما بقى لك ما دير. بقى في السجن ديال تولال 2، بقى تما في الحي ديال مول الاعدام، عنده جوج اعدامات، وبقى تما في الحي. بدا تيبلاني دوك البلانات ديالو، ولكن الحراسة لاصقه عليه. منين داز خدا واحد عنده دابا البيت ديالو فيه lavabo، lavabo فيه واحد حديدات من التحت، شتو كل ديال lavabo، هو كان بال menottes ديال ال menottes في يدو، واستطاع باش يحصل الحديدة ودار تحتو، وبغى يدير نفس العملية عاوتاني ديال يحاول يهرب، يشد شي gardien كما دار في القنيطره، يشد شي gardien ويديروا رهينة ويخرج ويهرب به ويخرجوا. وفعلا دار هذه العملية هذه. واحد النهار جاو خرجوا الفسحه، جبد ديك الحديدة وشد بها واحد ال gardien، شدو خشاها ليه هنايا وبقى مخرجو، تيقول تقربوا لي نقتلو، تقربوا لي نقتلو، نقربوا نقتلو. داروا به الكارديانين من هنا لهنا، داروا به هذا ما هذا، شاف راسو صافي حاصل حاصل، بقى تقول قتلوني قتلوني قتلوني، قلت لكم قتلوني قتلوني. هنا تفكرت الكلمة اللي قال لي هو بحال السنطره كنا نصنتوا ليه، قال لي الشريف، حيت انا كان تيعيط لي بسميتي حتى يشوفني تما تنجي صنت المساجن داكشي، قال لي السي الخراز نهضر معاك واحد الهضره، انا ما قتلونيش مازال غنقتل. ودرنا عليه في المحضر ديالو هذه الكلمة هذه، وفى بعهدو وقتل ذاك الراجل عاوتاني، ضربوا لهنايا والراجل مشى مسكين السبيطار، قتلو ال gardien، وخرج واحد ال gardien ضربو بقرطاسه لهنا للراس، هو يقتلو، قتلو طاح تما، مات ابراهيم اونزا في السجن ديال اللي قلت لكم ديال تولال 2 مكناس. وشوف شنو دوز في حياته، شوف شحال قتل في حياته. بداها بداك الدري في اكادير، تبعو خلي حنا داك الضرب والجرح اللي ضرب هذوك وضرب هذوك، كملها بحال السنطره، كملها في تولال 2. المجموع ديال القتلة ديالو 5 ديال الناس اللي قتل هذا السيد هذا، بلا الناس سبب لهم في مستديمه، الناس يسبب لهم جروح بالغه. كل شيء هادشي كان باش بغا يهرب من الحبس، كل شيء هادشي دارتو ليه حياته كلها، دارتو له ديك الصحة الزايدة ديالو، ديك الصحة ديالو غدراتو صحته. هنا غنجيو كلمة ديال غدراتو صحته، غدرات به صحته، غدرات به، ما استغلش ديك الصحة ديالو في شي عمل، ما استغلش ديالو في شي حاجة تنفعو، استغلها من صغرو في العنف وفي الضرب والجرح، بحال بعض الاخوان تنشوفهم دابا الان والاسف تريناو وصحاح ومفورمين ومستغل صحتهم غير في الاعمال اللي فيهم المشاكل وفيهم العنف وفيهم تيوجهوا وجوههم، تيعطيو راسهم كاري حنكو. تيصيفطهم غير البلاصة اللي فيها العنف والضرب والجرح، كما تلقاو بعض الاخوان للاسف، بعض الشباب قدام الحانات وقدام هذا وقدام هذا، عساسين ساكن ديالهم تما في البيبان غير باش يدابزوا. هو عايش بها، ولكن نهار غيموت وغيضربوا شي واحد نقولوا غدراتو صحته. انا بعض المرات تنسمع بعض الناس يقولوا شي حلقات او تيهضروا على شي جرائم او تيهضروا على شي مجرم، تيهضروا على شي مجرمين غير يسمعوهم، وتيهضر على شي جريمة غير يسمعها، ما مشاش بحث في المسطره ديالها شكون اللي دارها وتيقلب ويشوف ويقاد. لا، خصو غير يجلس في شي قناة باش يدبر على الفلوس ويجلس ويبقى يهضر وقال وقال ليه ودار ليه ودار ليه ودار ليه. الا درنا حنا كنا تنعاودوا على جرائم ما فيهم حتى استفاده، ما عندنا ما نديروا بهم. راه هاد المواطنين تيتصنتوا دابا كلهم، كل واحد عنده سبعة الجرائم في راسه، حضر لهم او سمعهم او شافهم، يجي تا هو يعاودهم. حتى لك واحد كتبت عليه غيعاود على واحد الجريمه، يبحث عليها شوية مزيان ويبحث ويقلب ويسقسي ويشوف شكون اين حبس كان، شكون اللي كان معاه، وياخذ معلومات من هنا ومن هنا ومن هنا ويجيبها مقاده، حتى لا سمعوها الناس ديال ديك المدينة او ذاك الحي اللي عاش فيه ذاك المجرم وعاشوا في ديك الجريمه، الناس اللي شافوها يقولوا عندهم الصح، هذا الشيء كاين كاين اسيدي، ما يقولوا شيء هذا اش تيخربق. سمعت واحد تيهضر واحد المرة على واحد المجرم، تيقول سميتو، واحد تيهضر عليه في واحد الحلقة وواحد ديالو في الكتاب ديالو ديال المذكرات ديالو، في المذكرات ديالو ديال القصة ديال هاد ياسمين، وغلطه كلها غلطه. هاد ياسمين اولا، هاد المجرم الرباطي ولد الرباط اللي سميتو الياسمين او تيعيطوا ليه بالياسمين، ما سميتوش الياسمين، سميتو الواسمين. لان انا كنت ساكن في زنقه لاله مكنبش وهو كان ساكن في الكزا، هو كان ساكن في الكزا، انا كنت لاله مكنبش، هو ساكن في الكزا هذا زنقه الطاجين. وانا شفتو، تنعرفوا هذا السيد، شفتو يلاه دخلت للبوليس، وشفتو من دخلت للبوليس ودخلت انا بديت في الرباط، وكنت ساكن تما في الكزا، كنت ساكن في زنقه لاله مكنبش، وكنت نعرفو وكنت نشوفو ديما في سوق الغزل. هاد الواسمين وماشي الياسمين، الواسمين كما مكتوب في واحد الكتيب عندي هنا، واحد تيقول عليه الياسمين داروا فعلوا طرا كيفاش ما غير خربقها وكذا، غير سمعها وخربقها وكذبها. كما سمعت واحد تيقول في واحد الحلقة تيهضر عليه، والو ما تيهضر عليه حتى شي حاجه، غير تيتقدى به طيب الخبز وصافي. كنت ساكن انا في لاله مكنبش، وكنت ديك الساعة ما مجوج شيء، وكنا في ذاك الوقت فاش دخلنا حنا للبوليس مشينا للسيمي، الفروق تدخل متجوله في الرباط، السيمي 10 راه تعرفوها الاخوان، السيمي 10. وكنا تما انا تعزلت من الناس اللي مشاو la salle للرياضة تندير الجيدو. هنا واحد المجموعة خداونا كانوا بغا يصاوبوا منا شي ناس غيخرجوا منا شي حاجة ديما la salle. وكنت ساكن تما وكنت نمشي سوق الغزل، سوق الغزل تعرفوه الرباطيين فين كاين سوق الغزل، راه دابا ما بقاش سوق الغزل، راه تحيد داكشي، راه باقي تتهبط على الحبيب العوار وتتهبط حتى الراس بحال هبط الباب البحر، راه كاين تما سوق الغزل. كان سوق الغزل تما، سوق الغزل كنا تنهبطوا حتى هناك بحال الناس، كانوا فيه شي برارك وكاين شي حوايج تما وداكشي، وكان تيتجمعوا فيه البياع والشرايه. وكان هاد الواسمين دير تما، كان هو اولا الشخصية ديال الواسمين. الواسمين ما عمره ما تزوج، شي واحد تيقول مجوج، عمره ما تزوج، كان célibataire وكان دري قوي وكان غليظ forme. وعلاش جبت انا هذا الموضوع؟ نقول لكم كاين بعض الناس اللي نقولوا خانت به صحته. لما تنقولوا خانت به صحته، شي واحد كان صحيح ومرض وتهلك وخانته الصحة. لا، انا ما تنقولش هذاك اللي خانته الصحة، تنقول على ذاك اللي صحيح وديك الصحة ديالو خانته، دخلته في الجريمة ودخلته في شي حاجة وسبات ليه في خلينا نضربوه، بقى صحيح وبصحته دار شي مشكلة، اذن خانته الصحة ديالو. ماشي غير اللي مرض وطاح خانته، حتى اللي بقى صحيح ودخل في مشاكل ودخل في جرائم، تعتقل في الحبس ولا تقتل بصحته جات ليه الصداع، بحال هاد الواسمين، بحال ابراهيم اونزا دابا نذكروك، بحال الخنفوري، بحال الاطراسي، هادو اللي عرفتهم شفتهم تعاملت معاهم شفتهم، راهم باقيين حي. السي الخنفوري راه في السجن ديال سنترال، والاطراسي راه في السجن ديال سنترال، وابراهيم انزا وجه في وجه انا وياه. راه دخلت واحد السيدة عجبتني، ذكرتني في واحد البرنامج وعطاو شهادة على هذه العملية اللي وقعت بيني وبينه، دابا نعاودها. ماشي نبقاو حتى اذا كنت شي وحدين ما تعرفهم شي مجرم ما تعرفهم شي، تسول الاخوان اللي كانوا خدموا تما في ديك المدينه، في الشرطة القضائيه، واللي هذا تعاودوا لي عليه كلام، تعاودوا لي كذا كذا. ولكن ليس من راك من سمع. الواسمين كان حاط واحد طوابل ديال الدادوس، طوابل ديال تاع القمر، ديك trois quarts، جوج ثلاثة الورقات ديال الكارطه. الناس اللي تيعرفوا الدادوس وتيعرفوا trois quarts، تيعرفوا كشي، تيعرفوهم. انا تنهضر مزيان، الناس ما تعرفوش تنشرح لهم. كاين ناس كبار دابا معنا من الجمهور ديالنا، كاين عيالات، كاين رجال، تيحطوا واحد الطابله، راك تشوفوهم الا شفتوهم في الاعياد او في شي مواسم، تيديروا ديك الدادوس، طر طرق طر، ذاك الدادوس تيدخلوه تيعمروا، او الكارطات، تيحطوا الكارطات، حط على يدك على هذه، حط يدك على هذه، او تيخدموا ديك القنبه ديال صبعك باش تتشد. هذوك هو نوع من القمر، نوع من القمر قديم في ثقافتنا المغربيه، ومعروف هذا الشيء هذا لا في المغرب ولا في الخارج. كان هو ديال الطويبلات، كاين دير واحد الطابله ديالو هو كبيره، ودير ثلاثة ديال الطابلات، اربعة ديال الطابلات، وديال ثلاثه الناس، اربعة الناس. واحد تا هما صحاح هذوك، صحاح هذوك الاربعه، كانوا صحاح. انا بكري كان تيلعب هذا اللعب وتيدخل في هذا القمر، كانوا الناس صحاح، كانوا صحاح وحباسه ومدوزين الحبس بحال الواسمين، مدوزين الحبس على الضرب والجرح ولا كذا كذا. وكانوا هاد الثلاثة حاطين، ولكن هاد الثلاثه، هاد اربعة الطوابل فيهم واحد ثلاثه. انا كنت غنذكر واحد، ولكن هو راه باقي في الحياه، ولدو راه شرطي، ما بغيتش نذكر سميتو. والاخرين ماتوا بثلاثه، ما بغيتش نذكر سميتهم، ماتوا بثلاثه، تعرفوا من الضربات، ماتوا بثلاثة هما، الله يرحمهم. حتى الواسمين راه مات، ولكن كل واحد كيفاش مات. هاد كانوا دوك الربعه ديال الطوابل ديالهم، واسمين ديال الطابله، ولكن دوك الطوابل، كل طابله من دوك الطوابل الواسمين عنده الباي فيها، تيتسمى الباي. اش تيديروا من تيكملوا اللعب، يربحوا ولا هذا مع الناس، مع دوك الضحايا ديالهم ودوك الناس اللي في الشارع، تيلعبوا معاهم. داكشي اللي ربحوه تيدوروا مع الياسمين، تيعطيو الياسمين، حيت الياسمين زعما هو مول الرحبه، هو مول الرحبه، هو مول كل شيء. واخا هو عنده طابلته، من تيكملوا هذا تيقول له شد، ما دارش اليوم، تقول لك شد هذه، شد. كان تياخذ عندهم. وكانوا دوك الربعه تيمشيو لواحد البار سميتها بار العلوي، هذوك الربعه، وكانوا مصاحبين مع مول البار. وذاك مول البار الله يرحمه، كان واحد مول البار الله يرحمه، هذاك مول البار كان هما صحابه، ولكن طلقهم تيبرزطوا لي بار اللي حداه، دوك الحانه ديال الشراب، البار. هادو ما صحابو، ولكن تيطلقهم دوك الربعه، تيطلقهم les bars اللي كانوا بجنبو تما، تيبرزطوا دوك les bars باش ال clients تيهربوا، تيجيو عنده، تيقولوا البار ديال فلان، ديك البار ديال العلوي هانيه، البار العلوي هانيه. les bars اخرين تينوض فيهم الصداع. هو كان تيحرشهم، تيصيفطهم، تيدخلوا للبار يشربوا، ينوضوا الغوات، داف ما داف، يمشيو للبار الاخرين ينوضوا الغوات، تيدابزوا، الناس تيهربوا من ديك البار ديال الاخر. هو كان مخدمهم. الواسمين ما كانش مخدمه هو، لا. الواسمين كان فيه الغلط اللي كان عنده واحد، كان تيدور على les bars، تيشرب وتيشرب فابور، واللي يهضر معاه تيخليه ضاربوه. انه كان صحيح، انا تنعرفو، شايفو ديك الصحة وديك. وقع لي معاه واحد الحاجة واحد النهار. واحد النهار كنا في واحد البار، وديك البار سميتها Tout va bien. كنا باقيين des jeunes، ما نبقاوش نكتبوا ونقولوا حنا الناس راه كنت انا غير الصلاة ولا كذا ولا كذا. هادشي دوزناه، دوزناه تجارب ودوزنا. دخلت انا وواحد البوليسي حدا civil، دخلنا ديك البار Tout va bien، ودخلنا، يلا وقفنا في ال comptoir تنضحكوا، وداك البوليسي نغزني، قال لي الواسمين. وانا درت وانا نشوف الواسمين شاف فينا. هو يجي عند ذاك البوليسي، قال لي هو لباس ولا ذاك صاحبي، قال لي هو لباس، كان بغى يصمكو. هو قال لي لا والو. قال لي ما كنت نغزو. قلت له الواسمين راه هذا. قال لي تنعرفك انت تنعرفك، وتزنقت لا مكنابش، ياك عندك موتور كبير؟ قلت له ايه. قال لي تنعرفك مزيان. قال لي وجه هذا ولد المدينة القديمة وكذا، ما تبقى تشوف فيا بحال هكا نصمكك. وانا عرفتو يضربوه، حيت كل مرة تيضرب واحد في البار. وجلسنا، قلت لك خينا مصيبة كحدا صاحبي، انت غسكتنا، راه غتجبد لنا شي صداع، ما تخيني خلي ضربونا هنا. يلا فحالنا، كاع نبدلوا هاد المحطة هذه، حنا نزيدوا فحالنا. هذه وحده وقعت لي معاه. واحد المرة داز حدا واحد الجهه، ونلقاه تيدبز عريان وضرب واحد خينا مطيحو، وهذا البوليس واقفين والروينه، هو محيح، والبوليس بحال استعطفوا انا الشيطان واسمين، حيد ديك الواسمين وقص لا دار واسمين، ارا يديك، طلق هذه، دار به البوليس. وكان تنسمع انا وعارف عليه بان الواسمين ديك الساعة في الرباط كانت واحد السمية مطلوقه، وكان صحيح وكان fort، وكان ما كانش تيكريسي وما كانش تيسرق. غير ولا مشى les bars، في les bars تيكحلها، يشرب واللي شاف فيه يضربه، يشق ليه شي حاجة يشربها، يشرب الكيسان ديال عباد الله، ارى ليا كاس من تما، كب ليا. مول البار تيبقى غير يساعف معاه، غير تيسعفوا معاه وما تيخرجاش لاباس. تعرف الواسمين بهذا الشيء هذا، وتعرف بهذا العنف ديالو في الحانات وفي les bars وفي بلاصة فين تيلعب داك القمر، الا شي واحد بغى هذا تيخلي يضربو ويطيحو تما. وكانوا البوليس في ذاك الوقت، وحنا كنا في الرباط خدامين، تيتجنبوا التدخل ديال الواسمين، تيتجنبوه لان الواسمين كان قبيح باسل وباش يتشد. وتيقول واحد السيد الكتاب ديالو، commissaire، تيقول كنت ما تيديرش حاجة تنعيط عليه، تنقول له جي تبعني، تيتبعني. شي ما كانش ديال الواسمين، كانش هادشي هذا تبعني ولا يتبعني، لا. واسمين كان عنيف مع اي خصم ديالو، وعنيف في الوقت ديال الايقاف ديالو من طرف الشرطه. كان مصيبة باش تطلعوا، مصيبة باش يشدوه، خص واحد المجموعة يشدوه. تشهر بهذه القضية هذه، بقى داخل خارج الحبس، داخل خارج الحبس، خارج داخل خارج الحبس. هذه حياة الواسمين وحياه دوك الربعه اللي كانوا معاه. هذوك كانوا تيخدموا معاه في الغزل، في سوق الغزل، تيخدموا معاه هذاك اللعب ديالهم. ولكن كانوا في الاخر تيمشيو عند البار اللي ذكرناها بالاسم. كانوا عند واحد مول البار، ما بغيتش نذكر سميتو، نذكر غير اسم البار. كان تيمشيو، هذاك كان هو اللي تيكلفهم، راه مات الله يرحمه. كان باش البار ديالو يتحرك شويه، كانوا دايرين به شي اربعة les bars، منهم Jolie Nuit، منهم les bars اللي تحت في حدا ميرافال، وحده الدوش كانت وحده تما. هذوك les bars كان تيمشي تيبرزطوهم، تيدخلوا للبار تينوضوا في الغوات، حتى الناس كرهوا دوك les bars، بقاو تيمشيو عند داك هنا صاحبهم، وهما تيشربوا، تيجيو يشربوا عنده فابور. ديما هاد اللعبة كانت واكله. حنا غنقولوا في ذاك الوقت وفين هما البوليس؟ لا، فين هما المشتكين؟ لان حتى واحد ما كان تيقدر يشكي بهذوك. تشكي به غادي يخرج من الحبس غيجي لك. كان شويه تسيب لا بغينا نقولوا. وهذاك الواسمين بقى غادي على واحد الطريقة حتى لواحد النهار. واحد النهار هذيك Tout va bien كانت فيها واحد النصرانية هي مولاتها. لما كانت تدخل الواسمين كانت تكحل بالعمى، تدخل غير برزطا، غير تتساعف معها هكا الواسمين، شرب الواسمين، كل الواسمين، بلا صداع الواسمين، كذا كذا. لما دخل قالت لواحد البوليسي في الباب، كان ديك الساعة البوليس يديروا service payé، اي الخدمة بمقابل، service payé. اي حنا كنا انا خدمتها، كنا بال tenue ديالنا تنمشيو مثلا الباب ديال الديسكوتيك، الباب ديال les bars اللي فيهم الناس بزاف، تيكون البوليسي واقف في الباب وتيتخلص sur place من عند مول البار، تيجي تيخلصوا في الليل. كان service payé سميتو. دابا ما بقاش service payé. دابا ولاو les bars تيديروا داك الحراسة الخاصة اللي ولات، او تيديروا les videurs، كنسميهم les videurs، البار اللي قدام في وسط البار تيوقفوا قدام الباب. بقاش البوليس. البوليس ما تيجي للبار او تيجي للمرقص ديال الديسكوتيك تتكون شي تدخل، تيجيو كتدخل بوليسي يلقاو القبض على غير يلقاو القبض تيديو. ما كانش بحال بكري. هذاك البوليسي كان خدام تما بديك البار ديال بيلفو. جا الواسمين سكران، جا الواسمين سكران، وكان لابس غير قميجه بوحده، كان الصهد، ودخل لداخل سكران. النصرانية خرجت عند البوليسي قالت ليه هذا راه غيدير لنا شي مشكله. ذاك البوليسي كان معروف عليه واحد البوليسي ساكت ساكت في الخدمه، silencieux، وكان قوي شوية وكان معصب، ماشي من ذاك البوليس اللي غادي دخل. بقى تيبرز، دخل عنده البوليسي قال لي اجي نهضر معاك. جا عنده قال لي الله يرضي عليك، غادي تشرب وشوية ال calme، بلا صداع، بلا ما دير المشاكل، بلا ما دير المشاكل. هذه مالي انا هضرت معاك، ما خصني معاك مشاكل. خرج بوليسي قدام باب، تبعوا الواسمين، تبع البوليسي، تبع البوليسي. قال لي باقي تدخل عندي هنا غنقتلك. هو قال هذا البوليسي وتشنق معاه. الناس تيولي يطلق من البوليسي، الناس واقفين، يطلق من البوليسي، هو يحل ليه الجاكيت ديالو. ديك البوليسي تقطعت ليه الكسوة ديال البوليس وطاو ليه جوج العقادي من الكسوه، طاحت ليه الكاسكيطه، وهجم عليه الواسمين وطيحوه. البوليسي من طاح في الارض جبد الفردي وطلع القرطاسه لبيت النار، والواسمين هو يهرب. الواسمين هرب، بقى هربان غادي. شاف البوليسي من طلع القرطاسه، تعرف واش هو القرطاس. فايت كلاها بالقرطاس، هرب. وحداه ال septième، كان ديك الساعة ال septième، الرباطيين تيعرفوا كانت بلاصة ال septième قريبه، ودخل باب ال septième، دخل من تيجري. ذاك البوليسي دخل من واحد دار من الجهة الاخرى، هما يتلاقاو حدا واحد ال septième غيخرج، هما يتلاقاو face à face البوليسي مع الواسمين. ذاك البوليسي يضرب الواسمين جوج قرطاسات، طف طف، الواسمين طاح ركع. ولما طاح كانت الرويضه ديالو حتى ال septième، وال septième واقف، وقف ال septième كان غيخرج ولكن بقى واقف، طاح. وجا ذاك البوليسي وعاودو القرطاسه الاخرى عطاها ليه ومات الواسمين. هذا كان ديال الواسمين. اما بعض الناس تيقولوا راه ضربوا شي واحد بالجنويه، ما ضربوش بالجنويه، داكشي غير ما كاين شيء. واسمين قتلوا بوليسي دفاع شرعي، لان ذاك البوليسي حوايجو تقطعوا وما يمكنش نقول لكم صبرتي كون نعطي الشيطان. كان الراجل بنفسه ما رحمش الواسمين. وحضر في عين المكان. حنا كنا ديك الساعه، انا كنا في la salle، كنا في la salle وخرجنا من la salle، انا واحد الدري سميتو عفان راه في ازيلال، وواحد بوليسي سميتو بشعيب الدكالي كان تيعلمنا الجيدو. كنا خارجين، كانت يمشيو معايا الدار عندي وانا زفري، وجينا ولقينا واحد الغوات والجوقه وكذا وكذا وكذا، وقالوا اش وقع؟ قالوا راه الواسمي قتلوا بوليسي. مشينا لقينا واحد الجوقه كبيره، بوليس وداك الشيء وهذا، طوموبيلات البوليس دايرين الضوء في الليل وداك الشيء وهذا. حنا ما بغيناش نزيدو تما حيت حنا بوليس civil غاديين، قلنا نكملوا صافي، راه هزوه، راه طلعوه في الطوموبيل، كذا كذا. ومات الواسمي. واش وقع ذاك البوليسي؟ نقول لهم هنا صراحه، حسبوا لي الدفاع الشرعي، السوابق اللي عند الواسمين وكيفاش يتعامل مع المخزن، كيفاش يتعامل مع المواطنين. السيد الوكيل العام خدا الامر بجدية وتعتبر بان هذا القتل هذا دفاع شرعي، وذاك البوليسي تم النقل ديالو الى مدينة اخرى، مشى في حاله ذاك البوليسي الى مدينة اخرى. وهنا من ذاك النهار تغير الامور، تغيرات عند الشرطه، surtout في الرباط، وتسدوا بعض الحانات وتشدوا بعض العصابات ديال الحانات، دوك اللي تيديروا الفوضى، منهم دوك الربعه. وطلع واحد البحث كبير وقع على الحانات ديال الرباط. كان هناك واحد التغيير جذري وقع حسب من الناحية الامنية فيما يتعلق بالبارات والحانات. هذه القصة ديال واسمين. وان شاء الله غادي يجي واحد الوقت اللي نعاودوا على ابراهيم اونزا، موقع بيني وبين ابراهيم اونزا. ولا غادي الناس غريبة هاد الخرازات دخلوا مع ابراهيم اونزا. عندي شهود وعندي ما يثبت وقع بيني وبين ابراهيم اونزا شي حاجة خطيرة غادي تشوفوها. نديروا واحد الحلقة ان شاء الله قريبا باش تعرفوا شكون هو ابراهيم اونزا. وهنا شنو استفدنا من هذا الشيء؟ وبانه خانتو صحته. الانسان تتخون صحته، ماشي معناها راه خانتو صحته كان صحيح وبقى مسكين مريض مريض تتلك، ولكن كاين اللي خانتو صحته دسراتو سبات ليه في الموت. شحال من واحد صحته وديك la force ديالو وديك الجهد ديالو، صحته تدخل وديك صحته تدفعو الى ما لا تحمد عقباه وتتسبب ليه في الموت او في السجن. واحد السيدة من مدينة بركان تنحييها من هنا، راه هي عرفتني وانا عرفتها، لان كنا مشينا مع جمعية الصداقة ديال متقاعدي وايتام الامن الوطني، كنا مشينا تما حلينا واحد الفرع ديالنا في مدينة بركان، وديك السيدة كانت جات حضرت الحفل ديالنا ديال الافتتاح، حضرات وعرفتنا بنفسها. وهاد السيدة تتوجد الماستر ديالها، واحد السيدة كبيرة في العمر، تقريبا واحد 50 عام عندها تقريبا هكا، عندها وليداتها، عندها راجلها. وجات عندنا وقدمت نفسها وعرفتنا على راسها وقالت لنا انا تنوجد الماستر ديالي. ولكن الناس بزاف تيوجدوا الماستر، ماشي هذا هو المشكل. المشكل او ماشي المشكل، او ما هو جميل في هذه القضية هذه، في هذا الماستر ديال السيده، انها بدات القراية ديالها في محاربة الاميه، برنامج محاربة الاميه. كانت تمشي مع دوك العيالات الكبار، وهي كانت بنت صغيرة وما قرات شيء في صغرها، وكانت تمشي لمحاربة الامية تتقرا وهي صغيره. كانت صغيرة وتمشي مع العيالات اللي هما كبار تتقرا محاربة الاميه، الالف، الباء، التاء، كذا كذا كذا. وصلت هذه السيدة هذه تحصل على الشهادة الثانوية وحصلت على الباك ديالها ومشات تتوجد الماستر ديالها محاربة الاميه. هذا برنامج داروا السلطان صاحب الجلاله محمد السادس نصره الله، داروا في 2002، دار هذا البرنامج ديال محاربة الاميه، اي ان الناس اللي ما قراو شيء، عمرهم ما قراو، حتى هما يستافدوا من القرايه، على الاقل يعرفوا شي حاجة على القرايه. يعرفوا ما هو القراية وما هو الحرف، ما هو الالف والباء والتاء وهذا، يعرفوا يكتبوا سميتهم، يعرفوا يقراوا شبرا. ودارهم في جميع المساجد وبعض المدارس. جميع المساجد المملكة تكلفوا ناس تابعين لوزارة الاوقاف اللي هما مؤطرين ومؤطرات، والاغلبيه هما مؤطرات، وكل وحده تكلفت بواحد المسجد، وكل وحده تتكلف تجيب الناس، تقلب على الناس اللي بغاو يشاركوا في محاربة الاميه، وتيجيو الناس يقراو. وهذا الشيء ما كاينش غير في المساجد، كاين حتى بعض المدارس وكاين في السجون، حتى في السجون. والانسان اللي ما قاريش وما تعرف والو، واخا بعض الناس ما قاريين شيء تبقى يقول لك انت اللي واعي احسن من اللي قاري، بقات في القراية. لا، عمر اللي ما قاريش ما يكون بحال اللي قاري، واخا يفوتو غير بعام، عام ولا احسن منه، غير بعام ديال الحروف، يعرف غير الحروف، يعرف غير سميتو، يعرف شنو هو الباء والميم والتاء وكذا وكذا. وراه ناس قراو محاربة الامية اليوم تكتبوا براوات، راه الناس قراو في محاربة الامية اليوم تيحفظوا القران، تيقراو القران، تيقراوه، كاين تيقرا التلاوه، كاين اللي تيعرف يكتب، تيبقى ولادو في الدار دايرين به وهو خدام تيكتب داكشي اللي علموه، ولا الام دايرين بها ولادها وهما تتكتب داكشي. وعيالات بزاف اللي استافدوا باقيين تيستافدوا محاربة الاميه، في حين للاسف تلقى واحد المجموعة ديال عيالات ورجال من ربعه اللور وما طالقين رجليهم في دوك الساحات العموميه، جالسين في شي جرادي دايرها تدور في راسها، داز الطوموبيل تبعها بعينيها، داز شي واحد تبع بعينيه، ولا كانوا جوج جالسين يدوز شي واحد يبدا تشك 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 يهضروا فيه. هي ما قارية حتى زفته وعمرها ما قرات. ومحاربه الامية حدا الجامع اللي حداها، راه الجامع حدا الدار، وما تمشيش تدخل للجامع وتجلس، منها تصلي ديك السويعه ديال الصلاة ومنها تصنت ديك المؤطره. المؤطرات عندهم واحد المهمة كبيرة الحمد لله في هذا، وعندهم تعليمات صارمة باش يقوموا بالدور ديالهم احسن قيام، وتيقوموا به احسن قيام في المغرب. تنحيي جميع المؤطرين والمؤطرات اللي هما من وزارة الاوقاف واللي هما واقفين على هذا البرنامج الملكي ديال محاربة الاميه، وتنحييهم وتنعاود نحييهم، تنقول لهم راكم تتقوموا بواحد العمل خير وتتقوموا بواحد العمل من اعمال الاحسان، الله يجازيكم. وتنقول الناس اللي كتب عليهم الله ما قراو شيء، راه كاين هاد الوجيب هذه ديال محاربة الاميه، سيروا المساجد اللي حداكم، سولوا فين تيديروا، فين تيقراو، ودوزوا تقراو وجلسوا. راه كاينه مرا عندها 70 عام، وحده عندها 80 عام، وحده 90 عام، وما بقاوش يضحكوا ذاك الضحك العوج الخايب، دابا عاد نايضه تقرا. ها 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 ها. سيروا تقراو. نتمنى هذه الرسالة توصل. وتنعاود نحيي المؤطرين المؤطرات ديال وزارة الاوقاف اللي واقفين على هذا البرنامج الملكي ديال محاربة الاميه.